السلام عليكم اعزائي الطلبه، نتمنى تكونوا في احوال طيبه. مرحبا بكم من جديد في هذا الفيديو. بيان سور معكم الاستاذ عصام الشار الجامعي، استاذ رياضيات ومدير العام لمركز لوغا بارسيال في حسان. الوغ كيف شفنا في لي فيديو السابقين، سيرتو بالنسبه للتلاميذ ديال كليه علوم الاقتصاديه في سمستر واحد، كنا شفنا لاناليز ماتيماتيك. كنت درت لكم دي فيديو يعني قبل الامتحان ديال الغطاطاج. والحمد لله بزاف ديال التلاميذ شكروني على داك الفيديو، حيت بحال كنت قلت مدام الداسر مثلا، كانت حطات لكم يعني بزاف ديال لي فيديو اللي درت كانت فريمون هما اللي حطات في الامتحان. واخا كيقول بان الامتحان كان صعيب، ولكن داكشي خاص الواحد شويه يركز ويعرف يجاوب، ماشي مشكل. كذلك بالنسبه لمدام الحكام حتى هي كانت درت لكم لا ميثود لاغرانجيان بور كالكولي لي زيكستريمون ليي ايتترا. دابا بالنسبه للسيمستر 2 عندنا لا ماتيير الجبر. اوكي، هاد لا ماتيير الجبر ما عمرنا قريناها، يعني بالنسبه للتلاميذ في البكالوريا يعني ما عمرنا قريناها. شنو فيها هاد الجبر؟ اونفان قرينا فيها شي حاجه اللي هنا غادي نقراوها بطريقه مختلفه. الجبر الشابيتر الجبر هو شابيتر طويل ياك. شنو فيه ثلاثه ديال لي شابيتر. عندنا سو كون ابل دابور لي ماتريس، خصنا نكون كنعرف ميتريزي لي ماتريس، وهما اللي غادي نشوفوا في هذا الفيديو. غادي نحاول نشرح لكم بريفمون كومون ترافايي افيك لي ماتريس. دونك هادو هما لي شابيتر، جو في لي نوتي هنايا. عندنا les espaces vectoriels où on a les applications linéaires. Les espaces vectoriels شنو هو؟ الفضاء المتجه. يعني راه قرينا هادشي في الليسي، ولكن قريناه بطريقه اخرى. يعني كنا كنشوفوا المتجهه ا بي الى اخره عند احداثيات اكس و ايغريك الى اخره. مي دابا في السيمستر الثاني ديال الكليه غنشوفوا بطريقه اخرى، ماشي بحال هكذا. واخا لي ماتريس راه هما المصفوفات، هادو ما عمرنا قريناهم، شكون اللي كيقراهم غير التلاميذ ديال العلوم الرياضيه في البكالوريا، المصفوفات. وبالنسبه حتى التلاميذ ديال بروميير اني باك ايكونوميك اللي عطاوهم كيقراو معاهم كيخدموا معاهم هاد لي ماتريسات. يعني اللي كان ايكونومي بالنسبه لي باجوري، اللي كان ايكونومي في سيزيام يعني بروميير اني باك في البكالوريا راه قرا لي ماتريس. داكور. لي زابليكاسيون هي التطبيقات، واحد التطبيقات الخطيه هذه تقريبا بحال لي فونكسيون. حيت لي فونكسيون راه كنا عرفنا لي فونكسيون راه سيت اون ابليكاسيون، هي واحد لابليكاسيون اللي كتحول ليا من اكس الى ليماج ديالو. نديرو لها بحال هكا اكس الى ليماج ديالو. دونك هنا لي زابليكاسيون اللي غنشوفوهم بطريقه اخرى ماشي بحال هكا بيان سور. داكور. دونك هنا عرفت بعجاله شنو كاين في الموديول ديال الجبر ياك، شنو غادي نشوفو في الموديول ديال الجبر. دونك بيان سور راه هنا غادي نركزو على لو بروف ومنصور اللي كيقرا في سيكسيون سي. عندنا لو بروف نزار ياك، وكاين بروف مدام داسر. دونك هادو كلهم عندهم طرق مختلفه وامتحانات ديالهم مختلفه، وغنحاولوا ان شاء الله نخدموهم كاملين. دونك بالنسبه حتى لي زيتيديو راه بدينا حنا في المركز ديالنا، راه بدينا مع لي جروب ديالي، راه بدينا خدامين في سيرتو لارجور بروبابيليتي بزاف ديال لي ماتيير. دونك الا بغيتو مرحبا بكم، من بعد تقدروا تخليو دي تعليقات ديالكم في تحت هذا الفيديو، وغنخلي لكم النيميرو، غنخلي لكم كاع العناوين الا بغيتو تجيو عندنا المركز. مرحبا بكم. الوغ دونك هنا غادي نشوفوا في هذا الكور هذا في هذا الفيديو غنحاولوا نشوفوا شنو هما لي ماتريس. دونك غنحاولوا نخدموا شويه غيفمو على لي ماتريس. داكوغ. هنا كيف درت لكم انا في لا ديفينيسيون، اول حاجه سي كوا اون ماتريس. شنو هي une matrice؟ سي كوا une matrice؟ alors une matrice est une composition
d'un nombre de lignes n et d'un nombre de colonnes n. Tout simplement, la matrice fait le nombre de lignes, la matrice maintenant, fait le nombre de lignes, là ce sont des lignes. Et un nombre, et un nombre de colonnes. D'accord? Donc, un nombre de lignes n et un nombre de colonnes n. Très bien. Les colonnes sont les colonnes maintenant, colonne 1. D'accord? Donc, une matrice est une composition d'un nombre de lignes n et d'un nombre de colonnes n. C'est-à-dire les matrices qui confirment les lignes et les colonnes. On note matrice de type. La matrice a un type. De type n, m. شنو معناتها؟ يعني عندها واحد العدد ديال لي لين، un nombre de lignes et un nombre de colonnes. Par exemple, les matrices مثلا نشوفوا هنا في l'exemple. Matrice de type جوج ثلاثة، يعني جوج لي لين وثلاثة ديال لي colonnes إلى آخره. نشوفوا هنا واحد لا remarque. Donc هنا بحال شفتوا j'essaie d'expliquer brièvement c'est quoi une matrice. Et on va travailler sur des exercices, comment calculer la somme de deux matrices, comment multiplier un réel dans une matrice, d'accord? Et on va voir aussi comment faire le produit matriciel, d'accord? Donc, si on fait la vidéo, on a une remarque. Si n égale à m, c'est-à-dire le nombre de lignes qui s'appelle le nombre de colonnes, on dit la matrice on dit c'est une matrice carrée. Donc la notion carrée il y a un شوفوا ركزوا معايا بزاف هي اللي اغلبيه الاساتذه سواء منصور الداسر ولا ميزار كيعطيو لا ماتريس كاري. داكور؟ دونك تتسمى une matrice carrée d'ordre n ou m. ياك matrice carrée d'ordre n ou m يعني دونك شنو قلنا matrice carrée؟ ملي يكونوا لي لين كيساويو لي كولون تو سامبلومون. داكور؟ مزيان نشوفوا هنا quelques exemples. A est la matrice de type جوج ثلاثة. A est la matrice de type 2, 3. C'est-à-dire on a deux lignes ou on a trois colonnes. Ça fait on a جوج ديال لي lignes. Alors خصني هكا نعقل عليهم. Deux lignes ou on a deux colonnes. D'accord? دائما les lignes qui يكونوا هما اليمين و les colonnes هما اليسار. Donc de type 2, 3. C'est une matrice de type 2, 3. Par exemple, on a une autre matrice. B est la matrice de type 3, 3. Donc, on a 3 lignes et 3 colonnes. Donc, on a fait attention. La matrice de type 3, 3, qu'est-ce qu'on remarque ici? On remarque que le nombre de lignes est égal au nombre de colonnes. Donc, quand on dit le nombre de lignes est égal au nombre de colonnes, ce qui est la matrice, tout simplement, c'est une matrice B. La matrice B est une matrice carrée. Une matrice carrée d'ordre 3. Parfait? Matrice carrée d'ordre 3, il y a 3 lignes ou 3 colonnes. Matrice carrée d'ordre 2, il y a 2 lignes et 2 colonnes. Matrice carrée d'ordre 4, il y a 4 lignes ou 4 colonnes. Donc, il y a une matrice carrée. Il y a des colonnes qui s'appellent les colonnes. Alors, on a des exemples. On a A et la matrice de type 2, 3. Il y a juste lignes ou 3 lignes. Matrice, هانتوما شوفوا هاهي الحمر لا لين الاولى L1 لا لين الثانيه L2. اوكي لي كولون قلنا عندنا 3 كولون. هاهي هما اللي نختار لا كولون الاولى C1 لا كولون C2 كولون الثانيه لا كولون الثالثه C3. داكور؟ لا ماتريس بي شنو قلنا؟ سي اون ماتريس كاري d'ordre 3. c'est-à-dire c'est une matrice de type 3 lignes 3 colonnes. ها هي ها لا لين الاولى لا لين الثانيه لا لين الثالثه كولون الاولى كولون الثانيه كولون الثالثه. متفقين؟ وبالنسبه لهذا الشيء هذا كيتسموا لي كويفيسيون ريال. داك لو كونتوني ديال لا ماتريس كيكونوا غير مجرد اعداد. كيكونوا اعداد بيان سور. عاد شوفوا الخدمه عليهم بزاف ديال التمارين كيقدر يعطيني لا جاهل يقول لي بحث لي على المجهول. يعني كاينين بزاف ديال لي زيكزارسيس في هذه الماتريس. متفقين؟ نتمنى تكونوا فهمتوا بعجاله سي كوا اي ماتريس كيفاش شنو هي معنيه ماتريس كاري باش ندوزو نديرو quelques exercices بالزربه نوريكم كيفاش كنفيكتيو لي زوبيراسيون في لي ماتريس. كيفاش كنديرو العمليات على لي ماتريس. يعني يعطيني ماتريس يقول لي جمع لي مع ماتريس اخرى شنو هما لي نورم اللي خاصني ندير بيان سور. داكور؟ الوغ
ليكزارسيس هذا عطاني سوا لي ماتريس سويفون عندي هاد لي ماتريس ا هادي ماتريس فيها جوج واحد جوج واحد دونك شنو كنلاحظ هنايا كو لا ماتريس ا عندي جوج ديال لي لين ياك وجوج ديال لي كولوم صافي جوج ديال لي لين جوج ديال لي كولوم دونك شنو كتسمى هادي سيتي ماتريس كاري دوردر 2 متفقين بي كذلك عندي جوج ديال لين وجوج ديال لي كولوم ياك جوج ديال لين وجوج ديال لي كولوم دونك كتسمى ماتريس كاري دوردر 2 شوفوا معايا السي سي اون ماتريس دو تيب 3 3 فيها 3 لين هاد لا لين الاولى لا لين الثانيه لا لين الثالثه اي 3 كولوم كولوم الاولى كولوم الثانيه كولوم الثالثه يعني كتسمى اون ماتريس كاري دوردر 3 متفقين دي كذلك ماتريس كاري دوردر 3 علاش 3 لين ها هما و 3 كولوم متفقين بالنسبه للا ماتريس او elle est de type 2 lignes et 3 colonnes. Elle est de type 2, 3. D'accord. Alors, je vais calculer la somme et l'addition de la matrice A plus la matrice B. On a fait attention. Donc, lorsqu'on fait des opérations sur les matrices, maintenant A plus B, c'est une matrice. Ah, d'accord, fais attention. A plus B, je vais avoir une autre matrice. D'accord. Alors, allez, je vous dis ce que je veux. Donc maintenant A plus B هاي راح لكم لا ماتريس A هاهي جوج واحد جوج واحد بلوس لا ماتريس B ياك اللي فيها واحد جوج ناقص جوج ناقص 4 اش كتساوي قلنا جو في افوار اون ماتريس bien évidemment هنا comment je fais l'addition de deux matrices tout simplement هذا كيتجمع مع هذا داكور هذا مع هذا ما يمكنش ندير هذا مثلا مع هذا ولا هذا مع هذا كل واحد يحترم بلاصه هادو خصكم تعرفوا دونك هنا كنحاول كنشرح غير بالزربه خصكم تعرفوا كو هادو كيتسموا لي بوزيسيون هادو راه في واحد البوزيسيون شنو هي اللي دو كاين بوزيسيون هادي جا في لا لين شوفوا معايا هنايا هذا فين جا في لا لين واحد ياك في لا كولون واحد تتسمى عنده بوزيسيون ا واحد واحد داكور دونك هذا مثلا جا في لا لين واحد وفي الكولون واحد تنسميوه بحال هكا هو داك الجوج داكور لين واحد وفي الكولون واحد شوفوا فين جا في لا لين واحد وفي الكولون واحد هذا مثلا فين جا في لا لين جوج والكولون جوج شتي جا في لا لين جوج والكولون جوج تيساوي هو هذا الواحد هذا دونك شنو قلنا هنا يفو ريسبكتي لي بوزيسيون ديال الفيريبل دونك هذا خصو يتجمع مع هذا لي بوزيسيون هذا خصو يتجمع مع هذا مع هذا مع هذا داكور نتوما شوفوا معايا جوج بلس واحد ها هي واحد بلس جوج ها هي جوج بلس ناقص جوج شحال هي جوج ناقص جوج نديروها هكا باش تفهموني جوج بلس ناقص جوج هي هذه عاوتاني واحد بلس ناقص 4 واحد بلس ناقص 4 alors qu'est-ce que je vais avoir comme résultat هي لا ماتريس هذه جوج زائد واحد هي 3 واحد زائد جوج هي 3 جوج زائد ناقص جوج هي جوج ناقص جوج اللي هي 0 واحد ناقص 4 اللي هي ناقص 3 دونك هذه هي لا ماتريس اديسيوني A plus B داكور دونك بالنسبه لنا A plus B هذه كتعطيني بحال اللي قلنا غير ماتريس إلا لاحظنا سي تتبقى لا ميم ماتريس كيبقى عندها لي ميم تيب يعني جوج لي لين جوج لي كولون واش كنسميوها دونك باش كنعرفو كتسمى مثلا A plus B est une matrice باش نحفظوا هادشي حيت هادشي اللي عندنا نشوفوا لي زيكزارسيس matrice carrée d'ordre 2 attention à l'échelle d'accord matrice carrée d'ordre 2 donc c'est une matrice carrée d'ordre 2 يعني فيها جوج ديال لي لين وجوج لي كولون اصلا كيف انطلقنا حتى لي ماتريس باش جمعناهم واحد الملاحظه عافاكم باش ندير هاد لي زوبيراسيون سور لي ماتريس كو سا سوا لاديسيون ولا لا سوستراكسيون ياك ولا la multiplication par un scalaire réel on doit avoir des matrices qui ont le même type c'est qu'on عندهم le même type ما يمكنش مثلا تجمع انت هذه مثلا شوفوا هذه مع هذه دونك عندهم لي تيب مختلفين هذه فيها جوج لي لين 3 كولون وهذه فيها جوج لي لين 2 كولون impossible d'effectuer l'addition هنا مثلا d'accord donc fais attention
خليكم تشوفوا هذا الشيء باش ندوزو نكملوا هذوك لي زيكزارسيس. دونك دابا حنا حسبنا ا بلس بي. داكوغ مزيان. Donc d'abord, on va calculer avec moins 3e. Donc voilà, moins 3e. Alors que va ça avec moins 3? Tout simplement, on va multiplier le réel moins 3 fois la matrice E. Bien. D'accord? Je n'ai rien. Il y a moins 3 fois la matrice E. Je n'ai E. Il y a moins 1, 1 et 1, 0, 1. Bien sûr, moins 3e, je vais avoir une autre matrice qui a le même type. Le même type. Tout simplement, lors de la multiplication d'un scalaire par une matrice, qu'est-ce qu'on fait? Le moins 3, on le multiplie par chaque coefficient qui est dans la matrice. moins 3, on ضربوا moins 3 في هذا moins 3 في هذا moins 3 إلى آخره. Donc أنا نديرها بالحمراء باش تفهم. من بعد راه هادشي تقدروا ديروه دغيا رابيدمون خصنا نديروه بلا ما نكتبهاش. داكوغ باش نفهم دابا وصافي. moins 3 ياك فوا moins 1 عاوتاني moins 3 فوا عاوتاني moins 3 فوا moins 3 fois et moins 3 fois. Donc fois 1 fois 1 fois 0 et fois 1. Qu'est-ce que je vais avoir? C'est la matrice moins 3e. Moins 3 fois moins 1, il y a 3. Moins 3 fois moins 1, il y a 3. Moins 3 fois 1, il y a moins 3. Moins 3 fois 1, il y a moins 3. Moins 3 fois 0, c'est 0 bien sûr. Moins 3 fois 1, c'est moins 3. D'accord? Donc, je vais avoir une autre matrice qui a le même type. Voilà. D'accord? Même type. On a 2 lignes et 3 colonnes. Ça fait. نتمنى تكونوا فهمتوا هنا كيفاش كنضربوا. هذه هي القاعده العامه كيفاش كنضرب عدد حقيقي. ضرب معايا البال عدد نضربو في ماتريكس هكا كندير. داكوغ دونك ندوزو لا سوستراكسيون مثلا عندنا سي موان دي. على سي موان دي فيها بونسيون غادي نكتب انا نحطها ديما نتعلموا هاد القضيه. نحط انا لا ماتريكس سي ياك ونحط حداها لا ماتريكس دي ندير موان باش نجي نحسب ما نتخربطش. حيت هنا المشكل الوحيد اللي كيكون عند التلاميذ في هادشي هو لا كونسونطراسيون. داكوغ لا كونسونطراسيون ما كيعرفوش كيفاش كيزقلوا شي اشاره شي حاجه بحال هكا. دونك هنا جو دوا بيان مو كونسونطري باش نجيب ان كالكول اكزاكت. 0 1 0. سي مواتريش كتساوي راه فيها طونسيون تو سامبلومون بحال اللي درنا في لاديسيون. هذا نقص منه هذا. داكوغ هذا نقص منه هذا. جو دوا ريسبكتي لي بوزيسيون. ما نديرش مثلا هذا مع هذا ولا. داكوغ يلاه نشوفوا معايا ها انت واحد ناقص ها هي ناقص واحد. شتي خصنا نركز. دونك شنو غيوقع؟ واحد ناقص هي واحد زائد واحد. دونك خصني نكون فريمون بيان كونسونطري ونحاول ما نزقلش الحساب. داكوغ هادشي هو اللي كيغلطوا فيه التلاميذ. واحد ناقص واحد هي شحال؟ ها هي واحد ناقص واحد ناقص واحد ناقص واحد. جوج ناقص واحد. متفقين؟ ها هي عاوتاني واحد ناقص واحد. ها هي واحد ناقص واحد. زيرو ناقص زيرو. ها هي دابا كنكتبوها في الأول. واحد ناقص واحد. واحد ناقص واحد. واحد ناقص زيرو. واحد ناقص زيرو. ناقص واحد ناقص واحد. زيرو موان زيرو. دونك شنو كنحصل؟ ها هو كنحصل على لا ماتريس سويفونت. واحد ناقص واحد شحال هي؟ هي واحد زائد واحد هي جوج. واحد ناقص واحد كذلك هي واحد زائد واحد هي جوج. جوج ناقص واحد هي واحد. واحد ناقص واحد هي صفر. صفر ناقص صفر سي صفر. واحد ناقص واحد هي صفر. واحد ناقص زيرو هي واحد. ناقص واحد هي ناقص جوج. صفر ناقص صفر هي صفر.
متفقين؟ دونك هذه هي لا ماتريس سي موان دي. هاكا كنحسبوها. خليكم تنقلوا هادشي بوز لا فيديو ونقلوا لا ريبونس باش ندوزو نكملوا الاسئله ديال القراءه. مزيان. دونك هنا je vais effacer pour calculer pour répondre à la deuxième question. Donc la deuxième question, je vais dire, ils ont la question. Si ils ont un sens, qu'est-ce que ça veut dire un sens? D'accord? Si ils ont un sens, calculez les matrices A, B, BA, CD, DC, AE, CE. Donc c'est un produit matriciel. C'est le produit A fois B. Donc c'est le produit, il y a matrice fois matrice 3. D'accord? Le produit matriciel, mais la somme ou la data. Donc c'est d'une façon différente. D'accord? Donc je me dis qu'ils ont un sens, est-ce qu'on peut effectuer le produit matriciel? Parce que si on ne respecte pas la condition que je vais expliquer dans un instant, donc on ne peut pas effectuer le produit matriciel. Alors c'est quoi la condition? Il y a le sens. D'accord, regardons. On dit A, B. A, je vous mets A, elle est de quel type? A, elle est de quel type? Un type juge, c'est une matrice carrée d'ordre 2. Regardez, on la matrice B, quelle est de quel type? De quel type? Pardon. Il y a 2. D'accord? Alors, je vous mets bien. La condition pour effectuer le A fois B, je vais vous dire, le nombre de colonnes de A, il y a A B. Le nombre de colonnes de A, le nombre de lignes de B. Et là, je ne peux pas effectuer le produit matriciel. Il y a la condition. D'accord? Donc, si le nombre de colonnes de A est égal au nombre de colonnes, de lignes de B, alors on peut effectuer le produit matriciel A fois B. D'accord? Donc, ils ont un sens. D'accord? Le nombre de colonnes de A qui est le nombre de lignes de B. On ne peut pas effectuer le produit matriciel. D'accord? Donc, A fois B, je vais vous montrer comment A fois B. On va mettre la matrice A, juge 1 et juge 1. fois la matrice B. اللي هي 1 2 ناقص 2 ناقص 4. في اتونسيون هنايا شوفوا كيفاش كنديروا هنا. غادي نشوفوا هذه سي لا لين 1 ياك، هذه لا لين 2، هذه سي لا كولون 1 وهذه سي لا كولون 2. هكا كنديروا الضرب. دونك ا فوا بي شوفوا معايا مزيان. تو سامبلومون كندير لا لين 1 في الكولون 1. ها هي هاد ال ان مضروبه في الكولون 2، باردون في الكولون 1. هي عاوتاني تبقى في لا لين 1 حتى نسالي معاها،
لا لين واحد كتضرب في الكولون 2. شحال ما كان عندي هنا من كولون حتى تنسالي مع هاد لي كولون عاد تندوز لا لين الثانيه. دونك لا لين واحد فوا لا كولون 2 بدلوها كولون واحد وهادي كولون 2. داكوغ عاوتاني هنا ساليت مع لا لين واحد عاد ندوز لا لين 2. لا لين 2 مضروبه في الكولون واحد وعاوتاني مضروبه في الكولون 2. هاكا كنديرو لي برودوي ماتريسيال. دونك هنا فيها اتونسيون، شوفوا معايا نتابعوا معايا مزيان. كي غادي ندير الضرب L1 فوا C1 كيفاش ندير؟ جوج في واحد، ها هي كندير جوج في واحد، هذا في هذا دايما الاول في الاول وهذا في هذا تندير بيناتهم، عقلوا معايا، زائد دونك قلنا جوج في واحد زائد واحد في ناقص جوج. هذه هي L1 فوا C1 متفقين؟ هذه هي L1 فوا C1. عاد ندوز L1 فوا C2. دابا نفس لا لين غنضربها في الكولوم الثانيه. ها انتم معايا مزيان. جوج في فاش جوج في جوج، ها هي قلنا شنو كاين بيناتهم؟ كاين الزائد، هذا الزائد واحد في ناقص 4. واحد في ناقص 4. هاي دابا عاد ساليت مع لا لين واحد متفقين؟ يلاه ساليت مع لا لين واحد. دابا ندوز لا لين 2. لا لين 2 شنو فيها؟ L2 فوا C2. يعني دابا هادي في هادي يعني جوج في واحد. خصنا نركز مزيان هاد الكلام تاعك. جوج في واحد قلنا الزائد بيناتهم واحد في ناقص جوج. صافي؟ واحد في ناقص جوج. توجور دون لا ميم لين 2 L2 في C2 هي جوج في جوج، ها هي زائد بيناتهم واحد في ناقص 4. داكوغ؟ حيت اصلا واحد في ناقص 4. علاش؟ حيت لا لاحظنا هنا ليكزامبل اللي عطينا اللي خلينا عندنا لا لين الواحد بحال لا لين 2 عطاوني نفس الاعداد وصافي. داكشي علاش جاوب بحال بحال. مي هذه هي لا ميثود ولا فاسون باش كنحسب لو برودوي ماتريسيال. هذا لازم نحسبو داكشي ا فوا بي تساوي جوج في واحد جوج زائد واحد في ناقص جوج. شحال هي؟ هي جوج ناقص جوج هي صفر. جوج في جوج هي 4. 4 واحد في ناقص 4 هي 4 ناقص 4 صفر. دونك قلنا ان هادو بحال بحال. دونك هاد لا لين راه بحال لا لين 2. دونك حتى هادي تعطينا نفس النتيجه. نعاودو ناكدو مع راسنا. جوج في واحد هي جوج. جوج زائد جوج واحد في ناقص جوج هي جوج ناقص جوج هي صفر. جوج في جوج 4. 4 ناقص زائد واحد في ناقص 4 هي 4 ناقص 4 هي صفر. ها هي لا ماتريس ا فوا بي. نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش كنديروا لو برودوي ماتريسيال. سي سامبل مي خاصنا نركز في لي كالكول. داكوغ؟ دونك دابا غادي نشوفوا الضربه. داكوغ؟ انا نمسح غادي نشوفوا غنديروا نيشان ا. تخدموا نتوما هادو ولا بغيتو تخليو التعليقات ديالكم تحت من هذا الفيديو خليهم ونشوفوا انا نقول لكم واش صحاح ولا لا. داكوغ؟ غادي نشوفوا ا او اي سي او. داكوغ؟ نحاولوا نشوفوا ا او اي سي او. Alors, عندي A fois E. Alors, la matrice A, elle est de type 2, bien sûr. غادي نضربوها في la matrice E, elle est de quel type? عندها جوج ديال لي لين وثلاثة ديال لي كولون. ها هي جوج ثلاثة. متفقين؟ Alors, شنو la condition? Je répète. On doit avoir le même nombre de lignes ديال داك ال A كيساوي le même, pardon, je m'excuse. Le nombre de colonnes ديال A يساوي لي le nombre de lignes ديال E اللي غنضربها فيها. دونك شنو غنلاحظ؟ تساويو جوج كتساوي جوج. داكوغ؟
Donc, AE a un sens. Ça veut dire AE a un sens. Ils ont un sens. C'est-à-dire on peut effectuer le produit matriciel AE. Je répète, le nombre de colonnes A qui s'appelle le nombre de lignes E. Donc il y a d'accord. Et là je vais dire rapidement AE هي فين هي A ديالنا جوج واحد عندنا نفس لي دو لين فوا الأو فيها ناقص واحد زيرو واحد. دونك اش كتساوي؟ دونك هنا فيها اتونسيون بحال اللي قلنا نفس القاعده. لا لين واحد غضربها في الكولون واحد وفي الكولون جوج وفي الكولون ثلاثة. داكور؟ دايما هكا لا لين واحد داكور عاوتاني نفس الشكل. لا لين دو نديرها كوم سا. دونك لا لين دو غنضربها في الكولون واحد كولون جوج كولون ثلاثة. متفقين؟ هذا فيها اتونسيون. جوج في ناقص واحد ها هي جوج في ناقص واحد هي ناقص جوج زائد واحد في واحد هي ناقص جوج زائد واحد هي شحال؟ هي ناقص واحد. خصنا نركز مع الحساب ضروري. جوج في ناقص واحد نبدا ندوز دابا للكولون الثانية. جوج في ناقص واحد هي ناقص جوج زائد واحد في زيرو هي ناقص جوج. ياك؟ جوج في واحد هي جوج زائد واحد في واحد هي واحد. دونك جوج زائد واحد هي ثلاثة. سالينا مع لا لين واحد غندوزو لا لين دو. جوج في ناقص جوج في واحد. ياك؟ دونك هنا باختصار عندي هاد لا لين بحال هاد لا لين هادي. يعني إذا ضربتي هادي في هادي غتعطيني نفسها بحال. دونك حيت النفس تيتشابهوا لي دو لين. دونك نخدم عقليا مزيان باش ما نضيعش الوقت. صافي جوج في واحد غيعطيني نفس هادو اللي هنايا. تو سامبلومون موان دو موان زان موان دو اي تخوا. هادي هي ا و ا. متفقين؟ مزيان. رانا نشوفو دابا انا نديرها هنايا حداها. داكوغ؟ دابا غادي نشوفو قلنا سي دي ياك؟ درنا ا او ونديرو دابا سي او. داكوغ. دونك قلنا سي او. دونك سي فوا او. نتابعو معايا. سي الي دو كيل تيب؟ باش نفهمكم لا كونديسيون عاوتاني بور لا تخوازيام فوا. سي قلنا الي دو تيب هادشي هذا. دونك سي الي دو تيب 3 ياك؟ اي او غنضربها انا في لو او الي دو تيب 2 3. Donc E type ديالها 2 3. هذا غادي نشوفوا واش اسكي ريسبكت لا كونديسيون. شنو هي لا كونديسيون؟ قلنا اون دوا خص يكون لو نومبر دو كولوم ديال داك السي خصو يساوي ليا لو نومبر دو لين ديال داك الاو اللي غضربها فيها. واش 3 تساوي 2؟ لا. دونك CE n'a pas de sens. C'est-à-dire qu'on ne peut pas calculer le produit matriciel CE. Donc là, je répète comme ça, je prends comme la remarque. Puisque le nombre de colonnes de C est différent, est différent du nombre de lignes de E, yeah? Donc, je répète, le nombre de colonnes de C, mais qui s'affiche le nombre de lignes de E. Alors, le produit matriciel CE n'a pas de sens. N'a pas de sens. Yeah? D'une autre manière, CE, ou là, on ne peut pas
on ne peut pas effectuer le produit matriciel c'est d'accord. Donc كان هذا واحد exercice rapide على les matrices واش كيف شفتوا عطيتكم دي نوسيون بيان سور رابيدمون على les matrices. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا في هذا الفيديو. خليو التعليقات ديالكم. بالنسبه اللي ما انخرطش في هذا لاشين ينخرط فيها مرحبا بكم، وان شاء الله على حساب الوقت غادي نبدا نديروا مزيد من الفيديوهات، والله يسهل عليكم ونتمنى لكم حظ موفق. مع السلامه.